يأتي في الليل يؤذي أدمغة النائمين في أسرتهم. ربما يشرب دمك. أنا لا أعني دراكولا، لا، ولكنه وحش غامض يدعى بالتوكولوش. يصفه الناس أنه يشبه العفاريت. هدفه الأسمى هو إيذاء الناس وإفشاء الذعر بينهم. هذا الوحش الغامض هو الملام على كل المصائب التي تقع في جنوب أفريقيا. كثير من الناس يؤمنون بحقيقته، لا يغادرون أسرتهم خشية أن يصبحوا ضحية لهذا المخلوق الشيطاني. غالبية الناس لم يروه إطلاقا، ولكن إذا حصل شيء في جنوب أفريقيا فإن التوكولوش هو الملام. مرحبا بكم في حكايات الشيبة. قصتنا لهذه الحلقة سافرت لنا من جنوب أفريقيا. تقارير إخبارية وصور موثقة بالفيديو ظهرت كثيرا عن هذا المخلوق. أحيانا ما يكتب عنه كأصغر الأشياء مثل سرقة الطعام، ولكن في أكثر الأوقات يكون المتسبب في جرائم كبيرة تصل إلى الموت. في عام 1939 رجل دخل السجن لقتله ابن أخيه بالغلط لأنه تشبه له على شكل وحش التوكولوش، وهناك فيلم يتحدث عن هذا الأمر. عندما أشدني هذا الموضوع بدأت بالبحث عنه في الإنترنت، ولقد أصابتني الحيرة منه بعض الشيء، حتى وجدت فيديو على اليوتيوب عن امرأة تحدثت عن هذا المخلوق مع سانغوما حقيقي. والسانغوما هو معالج روحاني في جنوب أفريقيا، والذي يعتقد أنه يستدعي أرواح أسلافه للتدخل في حل هذه المسائل. ومثل هؤلاء الأشخاص لهم وظائف أخرى كالتدريس أو العمل في القضاء، ولكنهم أيضا يخدمون المجتمع كمعالجين روحانيين وحامين عن الشياطين. يقول السانغوما أن هناك أنواع كثيرة من التوكولوش، ولكن الوصف المعروف له أنه نصف إنسان ونصف حيوان، قصير القامة ولديه قوة. يبدأ نشاطهم في الليل كأنهم عفاريت صغيرة، ولكن لديهم شعر. البعض يقول أن لديهم أذنان طويلتان، وأيضا يملكون ذيل. الكلام المعروف بين عامة الناس أن لهذا المخلوق علاقة مع السحرة، أنهم مسخرين لخدمتهم، فقد يقوم التوكولوش بأي عمل يرغب به الساحر. ما يؤكد حقيقة هذا العفريت هو ظهوره في العديد من الثقافات الأفريقية، وكل مجتمع له قصص مختلفة. تقول صاحبة القصة أنها عندما كانت صغيرة انتقلت هي وعائلتها إلى منزل جديد في إحدى القرى الأفريقية. لا شيء غريب حدث حتى رأت امرأة ترتدي ثوبا أسود. ومن الشائع في المجتمع الإفريقي أن المرأة ترتدي السواد عند وفاة زوجها. كانت هذه الأرملة تجول حول منزل هذه العائلة الجديد عندما تغيب الشمس. وفي أحدى الليالي بينما كانت هذه الفتاة نائمة أحست بوخزة في رجلها، فلما استيقظت رأت هذا الوحش يأكل من قدمها. صرخت، فلما وصل آباؤها إلى الغرفة هرب هذا الوحش من النافذة. لم يصدقوا واعتقدوا بأنها تحلم. في اليوم التالي عندما أخبرت أصدقاؤها في المدرسة قالوا أنها كانت محظوظة لأنه لم يأكلها. عندما رجعت إلى المنزل طلبت من آبائها أن يرفعوا سريرها، وبالفعل رفعوا لها السرير على كراسي. وفي منتصف الليل جاء هذا العفريت وبدأ يأكل من قدمها حتى أحست وقامت بالصراخ. جاء آباؤها مرة أخرى
وقد اختفى الوحش، وكانت الدماء تملأ السرير. وفي اليوم الذي يليه رأت الفتاة تلك الأرملة، فسألتها إن كانت هي السبب. قالت أنها أجبروها على بيع المنزل بعد وفاة زوجها، وأنها تفعل هكذا لتنتقم. فطلبت الفتاة من الأرملة أن تزيل اللعنة منها، وبالفعل لم يأتيها التوكولوش تلك الليلة. ولكنها عندما ذهبت إلى غرفة آبائها لتتفقدهم، وجدت أن هذا الوحش كان يأكل أجسادهم. كانت جريمة بشعة ارتكبها هذا العفريت. بعض الناس يعتقد بأنه حيوان حولته بعض الساحرات، أو أنهم هم السحرة نفسهم، والبعض الآخر يقول أنه مصنوع من تراب القبور وأجزاء من جثة إنسان ميت، وأحيانا ما يكون دمية. وقلة من الناس يعتقدون بأن السحرة غرسوا حديدة في رأس هذا المخلوق ليستطيعوا تسخيره لخدمتهم. يقول السانغوما أنه ليس متأكدا من كيفية ظهور هذا المخلوق. السحرة وحدهم من يعرفون الوصفة الحقيقية، ولكن ما هو أكيد أن التوكولوش صنعه أحد بالسحر الأسود. وخطورة هذا الوحش تكمن فيه ليس لأنه يفعل أشياء مرعبة للناس فحسب، بل لأنه مصنوع لأغراض شيطانية. وعلى الرغم من أن التوكولوش ذكي ويستطيع اتخاذ قراراته بنفسه، إلا أنه دائما ما يتبع أوامر شخص آخر. لهذا السبب ليس هناك ما تفعله لتتجنب هذا الوحش الغامض. هذا كل ما في جعبتي عن التوكولوش. إذا أعجبكم المقطع ضعوا لنا إعجابا. على أن ألتقيكم مرة أخرى. إلى اللقاء.